باغي تزوج خويا مع بدحمانوس غير على جال مصلحتك. مرحبا بكم، واضح معكم ياسمين عماري. ياسمين عماري بنت كما كاع البنات عادية، chanteuse، actrice، une maman، une fille très spontanée، très joyeuse. بزاف ناس ما يعرفوهاش، انا بغيت نمثل قبل ما نغني. هذا scoop جديد. كنت باغية نمثل ملي كنت صغيرة، على خاطر كنت un petit peu le clown de la famille. J'imitais tout le monde، j'imitais جوارينا، j'imitais خالتي، ن imiter جداتي كيش تهدر. Et un jour عبد القادر علوله الله يرحمه، qui est mon oncle، قال لي تطلعي معايا sur scène ونديروا مسرحية ensemble. Mais malheureusement توفى، قتلوه. انا بديت نغني ملي كنت في عمري 3 سنين ولا 4 سنين، بديت نغني قبل من اللي بديت نهدر. C'est vrai والله، ما رانيش نكذب. و la première télévision تاعي كان في عمري 6 سنوات، وغنيت مع بابا وكنا نديروا les duos حتى l'âge de 16 ans بديت نغني وحدي. Et je suis pas du tout une fille qui se montre زعما انا خير من الناس ولا انا star ولا انا. Déjà ما نحملش الانسان اللي يكون كيما هكا، نبغي الانسان متواضع. وانا كبرت في فاميليا فنية وتاع ثقافة، وانا تبان لي الناس الكبار jamais ما يتكبروا. في هذه question ثاني تاع التربية. مانيش عارفه exactement واش يعني اسم رزان، بصح رزان ستوته. ستوته autoritaire، تحب نفسها، تحب غير l'entourage تاعها، ولدها، matérialiste، تبغي chouchou تاعها غير على جال ال matériel، على جال باش هي تكون سلطانه. Elle est très égoïste comme fille. عاشور شكون اللي غادي يديها فارس؟ Non حنينه. انا je pense que كاع les artistes عندهم une sensibilité بالك اكثر من انسان عادي، parce que on reçoit beaucoup d'émotions et on donne aussi beaucoup. Donc حنينه بزاف، ومين تنرفا نولي une tigresse. Le plus beau jour de ma vie, c'était la naissance de mon fils. C'était un jour exceptionnel pour moi. ما عرفتش كيفاه انا وليت maman، انا bébé وليت maman شغل ما. C'est ce jour-là وين حسيت روحي وليت مرأة و responsable وكبرت بزاف في عقلي. تما y a eu quand même un déclic في راسي. وانا جدا غبينا ياك انا مرتاح زيد موت ولاده، ça veut pas dire بلي jalouse. ليا ولدي تبدل وما راش كاين الاول. Zahouania, c'est une amie à la famille. Elle m'a appelée cette année, elle m'a dit j'aimerais bien faire un duo avec toi. Donc moi j'étais tellement ravie, c'était pour moi comme un rêve de partager une chanson. أنا وزهوانية quand même c'est la reine du raï. رحت عند توفيق بوملاح قلت له voilà راني باغية ندير اغنية بصح تكون شوية راي، مانيش باغية نخرجها بزاف من ال style تاعها، باغية انا نغني à ma façon وهي تغني à sa façon، essayons de mixer les deux voix. انا le côté occidental وهي le côté oriental. Parce que بزاف ما قالوا لي كان غنيتي راي، انا ما نغنيش الراي، انا la voix تاعي je vais pas changer aujourd'hui. Je chante بهاد la manière et c'est ça qui est beau, c'est le mix des deux cultures, des deux voix. Parce que لو كان نغني مع كيفها تغني غنية وحدها وصاي. C'était ça le challenge. سمحي لي يا مرا، ديما مقادراتك وراني دايراتك في رحبة.